الله، نبدا معكم الوصفة اللي نشارك معكم اليوم ان شاء الله يا ربي. الصراحة شحال هذه ما شاركت معكم شي وصفه. نحتاج كاس الحليب دافي، وغنضيف كاس الماء دافي، كاس الحليب وكاس الماء دافي. غنضيف واحد دانون طبيعي، غنضيف مغرفه كبيرة الخميره حبيبات، مغرفه ونص سكر سنيده، مغرفه كبيرة سكر كيبقى على حسب الذوق. بسم الله، نخلطهم مع بعضيتهم حتى كندوبوهم مزيان. خلطت كلشي مع بعضيتو. غنضيف 3 د المغارف كبار زيت، وغندير 2 زلايف ديال الطحين، الزلافه الاولى وهذه الزلافه الثانية، مغرفه صغيرة د الملح، وغنجمع المكونات مع بعضيتهم. كنبقى جمعت المكونات البنات، كنجمع مزيان مع بعضيتهم. جمعت المكونات مزيان مع بعضيتهم. هنا العجينة باقا خفيفة، غنزيد واحد نص زلافه ديال الطحين، غنزيد نص زلافه الطحين، مجموع 2 زلايف ونص ديال الطحين اللي احتاجت. دابا غنجمع بيدي. بسم الله. يلا نجمع العجينة اللي عندي ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي باش ما نطولش عليكم الفيديو. جمعت العجينة اللي عندي، جمعتها مزيان. غنحيد العجينة اللي عندي من الطاوه، كنرش الطحين في سطح العمل. وحيدت العجينة من الطاوه. دابا نعاود نجمعها. غنجمع العجينة اللي عندي، كنرش الطحين باش ما كتبقاش تلصق لي في يدي. غنجمعها. جمعت العجينة، دابا نهزها باش نعملها في الطاوه. العجينة كنخليوها تكون العجينة رطبه، ما كنقصحوش العجينة اللي عندنا. كنعمل العجينة في الطاوه، عندنا حتى هي بالزيت، كندهن الوجه ديالها مزيان بالزيت باش ملي تخمر ما تلصقليش. دابا غنشد على العجينة، غنشد على العجينة، كنشد عليها مزيان باش تخمر لي دغيا. تبارك الله راه كاين الجو بارد هنايا. غدا نخلي العجينة تخمر ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي بعد ما تخمر. رجعت معكم بعد ما خمرت العجينة اللي عندي. دابا نحلو عليها، نخويوها من داك الهواء اللي فيها. بسم الله، نخويها من داك الهواء اللي فيها. تبارك الله عامرة فقاعات. كنخويها مزيان من داك الهواء اللي فيها. هنا كنخويها من داك الهواء اللي فيها وغنحيدها من الطاوه، كنحطها في سطح العمل وغنعاود نجمعها. كنجمعها مزيان، كنجمعها مزيان هيدا. ملي كنجمع العجينة اللي عندي كنجمعها مزيان، غنرجع باش نقسمها. غنقسم العجينة اللي عندي في النص. هاد النص هذا نحتفظ به هنايا، وهذا نقسمو على 3. قسمنا العجينة اللي عندنا على 3. كنرش الطحين. كما شفتوا العجينة راه كتلصق في سطح العمل وكتلصق حتى في يدي. دابا غنجمعها. كنجمعها مزيان هيدا حتى كنحصل على هاد كويره صغيرة هيدا. ننزلها هنايا، نرجع مع وحده اخرى عاود. هذا كنرش ضروري نرشو الطحين باش ما تبقاش تلصقنا في يدنا. كنبقى نجمع فيها هيدا حتى كنجمعها مزيان حتى كنحصل على هاد الكويرات هيدا. كنزلها هنايا، كنرجع وحده اخرى عاود، كنرش الطحين، كنجمعها بنفس الطريقة. وهي جمعت العجينة اللي عندي كاملة هي، غنخليها هنايا ترتاح. بيد ما ترتاح ونرجع معكم باش نطلقها. رجعت معكم بيد ما تحت العجينة اللي عندي هي فاتحة. غنرش الطحين سطح العمل، بسم الله، وغنطلقها. كنطلق العجينة هيدا في الطيب تكون طويلة. هذا كنطلق العجينة. ملي كنطلق العجينة اللي عندي كنشد من هنا، كنجمعها هيدا، كنجمعها هيدا حتى كنجمعها كاملة. كنجي من هنا كنشد من هنا، كنعاود نشد من هنا هيدا، كنشد من هاد القنوته هادو، كنحربلها من هنا هيدا واحد شوية، كنضغط لها على هاد الحواشي هادو، كنحربلها هيدا. حتى كنحصل على هاد الباكيطه هيدا. كنزل هنايا، كنرجع نطلق واحدة اخرى عاود. طلقت العجينة هيدا في الطيب ها هي. ودابا نرجع باش نجمعها. كنشد من هنا، كنبقى نجمع كنجمعها كاملة، كنجمعها، كنجيب هاد الجهة هادي ها هي، كنشد من هنا، كنشدها كاملة، كنشد من هاد القناتي هادو ها هما، كنشدها وكنقلبها، كنحربلها واحد شوية من هنا، كنضغط لها على هاد الحواشي هادو، كنحربلهم هيدا، كنحصل على هاد الباكيطه هيدا ها هي. هذا هو الشكل ديالها. دابا سالينا الباكيط اللي عندنا كامل الجميع. دابا غنبدا نستفو بالصينيه. كنستفو الباكيطات اللي عندنا في الصينية. درت الباكيت مزيان في السينيه، درت الباكيت اللي عندي. دابا غنجيب الطحين، عندي هنايا الطحين، كنرش بالوجه الباكيت اللي عندي كامل هيدا بالطحين. كنرشهم كاملين هيدا. رشيت الباكيت كامل بالطحين. ملي كنرش الباكيت اللي عندي كامل بالطحين، كنجيب هاد الموس وكنبدا نفلح. نفلح الباكيت اللي عندي كامل هيدا. هنايا غنفلحو عاد غنخليه يخمر. يمكن نتوما الا بغيتو تخمروهم عاد تفلحوهم. نتمنى البنات الدعم من عندكم شوية، حيت شحال مده ما نزلت معكم شي فيديو. كنتمنى ملي يوصل عندكم هذا الفيديو تخليو فيه like، اشتراك، تفعلوا فيه الجرس. واذا كنت فلحت الباكيت اللي عندي كامل غنخليه يخمر ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي بين ما يخمر. هنا البنات الباكيت راه مخمرين تبارك الله، شوف شحال خمروا، ضعف الحجم ديالهم. دابا ندخلو من الفرن عندي مشعول من قبل، كيسخن على 180 درجه الحرارة. كنشعلو من الفوق ومن تحت، عاد كندخل فيه الصينية. يلا البنات نطيب الباكيت اللي عندي ونرجع معكم ان شاء الله يا رب. انا رجعت معكم من ما جبت الباكيت من الفرن، تبارك الله كيف كيجيو محمرين. نزيد معكم وحده، شوف تبارك الله كيف جاو محمرين. شوف تبارك الله كيف كيجيو مقرمشين خويين من الداخل ديالهم. كاملين البنات كيجيو محمرين مقرمشين. دابا نحيدوهم الصينية، غنقطع معكم وحده باش نشوفوها من الداخل ديالهم كيف كيجيو. راه تبارك الله راه باينين. بسم الله، تبارك الله كيف كيجيو مقرمشين وكيجيو رطبين من الداخل ديالهم، خاويين دافين. شوفوا تبارك الله كيف كيجيو من الداخل. نجي معكم طرف اخر، شوفوا من الداخل ديالهم كيف كيجيو خفافين رطبين. هذه هي الوصفة اللي شاركت معكم اليوم، كنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس، تبارطاجيو مع اصحابكم وحبابكم. السلام عليكم، تلاقاو فيديو اخر.